السلام عليكم، مساء الخير جميعا. معصية يا إخواني ما هي سهلة أبدا، ما هي سهلة والله، ما هي سهلة. ذنب عظيم، يعني حتى لو تساهله أو تساهل فيه من وقع في هذا الذنب، هو ما هو سهل. حتى لو تساهلنا فيه هو عظيم عند الله سبحانه وتعالى، عظيم عند الرسول عليه الصلاة والسلام، عظيم في شرع الله جل وعلا. حتى لو أنت سهلت فيه هذا الذنب، هو أنك تشبك علاقة مع امرأة ما تحل لك وتكلمها مثل ما تكلم زوجتك، وممكن تأتيها في الحرام أو تنظر إليها أو تسمع كلامها. هذا الذنب من المحرمات التي حرص النبي صلى الله عليه وسلم على تبيين خطورتها لأمته. مع ذلك كثير من الشباب اليوم، كثير من البنات يتساهلون في هذا الأمر العظيم. يعني تخيل أن النبي صلى الله عليه وسلم كان حريصا غاية الحرص في تبيين خطر معين، ذنب معين، وتأتي أنت بكل سهولة بكل جرأة وتقتحم هذا الذنب وتقترف هذه المعصية وهذه الخطيئة، وما كأنك سويت شيء، بل تفتخر وتعلم أخوياك أنه عندك زميلات أو صديقات تكلمهن بالحرام وتجلس معهن وترسل لهن صورك ويرسلن صورهن لك بكل جرأة بكل وقاحة. والنبي عليه الصلاة والسلام كان حريصا على هذا الأمر. يعني قال عليه الصلاة والسلام: لا يخلون رجل بامرأة إلا مع ذي محرم. ترى عشان هالسالفة هذه، عشان ما يشبكون اثنين علاقة محرمة، قال عليه الصلاة والسلام: إياكم والدخول على النساء. قالوا: يا رسول الله أفرأيت الحمو؟ قال: الحمو الموت. كله عشان السالفة هذه. قال: لا تسافرن المرأة إلا مع ذي محرم. كله عشان هالسالفة. قال عليه الصلاة والسلام: خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها، وخير صفوف النساء آخرها وشرها أولها. عشان السالفة هذه يا جماعة، في بيت الله جل وعلا، في المسجد النبوي، والمسلمون يتعبدون لله جل وعلا، يطلبون رضا الله، وهم الصحابة والصحابيات. مع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: خير صفوف الرجال أولها لأنه بعيد عن النساء، وشرها آخرها لأنه قريب من النساء، وشر صفوف النساء أولها لأنه قريب من الرجال، وخيرها آخرها لأنه بعيد عن الرجال. علشان هالسالفة هذه، وأنت تقتحم هذا الأمر بكل جرأة وسهولة. ومرة من المرات رأى النبي صلى الله عليه وسلم النساء يمشين في وسط الطريق، يعني إذا خرجن من الصلاة من المسجد يمشن في وسط الطريق. فقال عليه الصلاة والسلام: ليس لكن أن تحققن الطريق، عليكن بحافات الطريق. يقول ما لكن حق تمشن في وسط الطريق، لا تمشن في وسط الطريق وتعارضن الرجال وتصادفن الرجال في الطريق، عليكن بحافات الطريق، احرصنا على حافات الطريق. يقول راوي الحديث: فرأيت المرأة تمشي على حافة الطريق حتى يلتصق ثوبها بالجدار من شدة لصوقها به. كله يا أخواني عشان هالسالفة هذه، عشان ما يكون في علاقة محرمة بين الذكر والأنثى، علاقة لا ترضي الله جل وعلا، وأنت تقتحم هذا الأمر بكل جرأة وسهولة. يا ويلك من الله. ونصيحة من أخوك اللي يحبك ويدعي لك في ظهر الغيب. يعلم الله أني أدعي لكل من وقع في هذا الذنب العظيم. نصيحة من أخوك: إذا شفت هذا الذنب سهل عليك وهين عندك ولا تراه شيء، تراه عظيم عند الله سبحانه وتعالى، فاحذر من الله. ولذلك يقول أحد السلف: كلما هان الذنب عند العبد عظم عند الله جل وعلا، وكلما عظم الذنب عند العبد هان عند الله جل وعلا. ويقول الله سبحانه وتعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. أنت تخالف أمر النبي صلى الله عليه وسلم في أمر تعب عليه الصلاة والسلام في بيان خطره، تعب عليه الصلاة والسلام في بيان عظم هذا الذنب في زمن الصحابة، وأنت تخالفه بكل جرأة وسهولة. ترى ما هو من الرجولة ولا من الذكاء ولا من المروءة حتى أنك ترسل سنابك لبنت أو تطلب منها سنابها، تأخذ سنابها عندك عشان تضيفها وتكلمها بالحرام، أو ترسل رقمك أو تأخذ رقمها وتشبكها وتكلمها بالحرام. وترى رب العالمين سبحانه وتعالى يمهل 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 يمهل. افهم هذا الكلام جيدا، لأني أحب لك الخير. يمهل يمهل، لكنه إذا أخذ جل وعلا فإن أخذه أليم شديد.